نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية تحت إشراف أكاديمية الجوهري. موضوعنا اليوم عودة إلى التعارف عن الوطن. العودة بمعنى الرجوع، يعني مثلا أنا أتمنى عودة، يعني أنا أريد العودة إلى المدرسة، يعني معناه أنا أريد الرجوع إلى المدرسة. عودة من عاد يعود عودا بمعنى رجع. يعني مرة أخرى نحن إن شاء الله تعالى سنتعلم حول موضوع تعارف، وهو التعارف عن الوطن. خالد: أسعدت مساء يا أخي. أسعد الله أيامك يا عزيزي. أسعد الله أيامك. أسعد الله أيامك يا عزيزي، يعني جعل الله أيامك سعيدا. هذه كلمة دعائية، يعني جعله سعيدا. كيف الحال وما هي أخبارك؟ هذا يسأل عن الحالة وعن الأخبار. كيف الحال، کیا حالت ہے اور کیا خبر ہے؟ إدريس: الحمد لله، الأمور ماشية. الأمور ماشية، يعني الأمور ماشية معنى يعني ماشي، هذا من مشاء يمشي. الأمور ماشية، معاملات چل رہے ہیں. الأمور ماشية يعني الأمور على ما يرام، وكذلك تقول كل شيء على التمام. وأنت وما هي أخبارك وما هي أحوالك؟ لله الحمد والمنة، أحوالي حسنة. لله الحمد والمنة، أحوالي حسنة. حسنة بمعنى جيدة. ضد سيئة. عفوا، من أي بلد أنت يا أخي، يعني من أي دولة، من أي بلد أنت، کس ملک سے آپ؟ أنا من بريطانيا وأنت يا أخي؟ أنا من نيجيريا. عفوا، أين يقع بلدك؟ وقع يقع وقوعا، واقع ہونا. آپ کا ملک کہاں پر واقع ہے؟ أين يقع بلدك؟ يقع بلدي في قارة أوروبا. يقع بلدي، بلد بمعنى هنا دولة، يعني تقع دولتي في قارة أوروبا. قارة جمعها قارات بمعنى يعني بر اعظم. في قارة أوروبا، بر اعظم یورپ میں واقع ہیں. وبلدك يعني أين يقع بلدك وأين تقع مدينتك. يقع بلدي في قارة أفريقيا، بر اعظم افریقہ میں. عفوا، كم نسبة المسلمين في بلدك؟ كم عدد المسلمين في بلدك؟ نسبة المسلمين في بلدي حوالي مثلا 50%، 90%. مسلمانوں کی تعداد میرے ملک میں تقریباً 90% ہے، 100 میں سے. حوالي 20%، حوالي 90%. أما نسبة المسلمين في بلدي فهي ضئيلة جدا. ضئيلة بمعنى قليلة جدا. عفوا، هل عندكم مساجد ومدارس؟ هل توجد مساجد ومدارس في دولتكم؟ نعم الحمد لله، المساجد والمدارس وافرة في بلدي. وافرة يعني متوفرة. حسنا، أستودعك الله تعالى. حياك الله ونلتقي على خير. حياك الله ونلتقي على خير.